السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، إن شاء الله تعالى غن partager معكم واحد الطاجين ديال المخ. هاد الطاجين هذا تيجي لذيذ وتيجي هاد المخ مشرمل وتيجي بواحد الطريقة زوينة بزاف. يعني هاد الطويجين هذا راه طاجين بلدي، ماشي دوك الطاجين اللي مجلدي، لان المخ خصو يطيب في الطاجين يكون بلدي. ان شاء الله تعالى غادي نوريكم كيفاش نصاوبوا هاد الطويجين هذا. بالنسبة للمخ، انا عندي المخ ديال البكري، انا درت غير النص ديال المخ ديال البكري. تنديروه في واحد الاناء او واحد الكاميله صغيرة فيها الماء سخون. ها هو داك المخ كيفاش داير. انت غديري الكمية اللي تقدك. انا بالنسبة لهذا المخ هذا، يعني هو راه كبير، درت غير النص ديالو. تنضيفو معاه واحد جوج ديال الورقات ديال الرند او ورقة سيدنا موسى وواحد الطريف ديال الحامض. نخليه تقريبا واحد 6 ديال الدقائق، صافي. من بعد تنوضعو في شي اناء، ما نخليوش يطيب، غير 6 دقائق. من بعد الا بغيتي تنزوي ليه واحد القشرة الرقيقة اللي تتكون مغلفه المخ. الا بغيتي تزوليها زوليها، ما بغيتيش خليها. انا زولت منها غير واحد شويه. ما بغيتيش تزوليها راه ما كاين حتى شي اشكال، ما تتبانش كاع في الطياب ديال المخ. ملي تيطيب المخ راه ما تتبانش. من بعد تناخذ الطاجين ديالنا بلدي اللي ما مصبوغش، يعني الطين طبيعي. تندير فيه واحد الحبة، ثلاثة ديال الحبات كبار ديال الطماطم اللي هي محكوكه. تنضيفو واحد 3 ديال الفصوص ديال الثومه اللي مهروسين او مدقوقين. تنضيف واحد جوج معالق كبار من زيت المائده. تنخليو داك المطيشه تشحر شي شوية. من بعد ما تشحرات تنضيفو لها واحد معلقه صغيرة من الملح، واحد معلقه كبيرة من القزبر مدقوق رقيق، ما ديريش المعدنوس ديري القزبر، واحد معلقه صغيرة من الفلفل الاحمر او التحميره. تنضيفو واحد ربع معلقه صغيرة من الفلفل الاسود او الابزار. تندير واحد شوية ديال الحار على حسب الذوق، لان المخ تيجي معاه الحار. تنضيف واحد المعلقة صغيرة من الكمون، الكمون تيمشي مع الطياب ديال المخ. من بعد داك المخ ديالنا قطعناه طريفات متوسطين وتنستفوه فوق داك الطويجين او فوق داك المطيشه اللي طابت. هاد الطاجين هذا تيجي بنين بزاف، تيجي لذيذ. راكي عارفه الطياب ديال المخ كيفاش تيجي روعه. صافي حنا كملنا دوك الطريفات اللي عندنا. تنضيف واحد ربع كاس صغير ديال الماء الجهة اللي غيطيب فيه داك المخ، لحقاش المخ راه دغيا تيطيب. صافي نخليه يكمل الطياب ديالو. من بعد ما طاب داك المخ وقفات داك la sauce tomate، وقف داك الطويجين. تناخذ واحد جوج ديال البيضات او 3، تنخلطوهم مزيان وتنديرهم فوق داك المخ، لان هذا بالنسبة للمخ راه تيجي مع المذاق ديال البيض. صافي ها هو كيفاش تيجي واحد المنظر زويون وتيجي طاجين لذيذ وبنين، وراكم عارفين المذاق ديال المخ مع البيض كيفاش تيجي. من بعد تندير واحد شوية ديال القزبر من الفوق. صافي حنا كملنا من داك الطويجين ديالنا. داك البيض راه بدا تيطيب. ملي غادي يطيب داك البيض صافي غنزلوه وغنطفيو عليه. من بعد ما تيطيب داك المخ تندير واحد شوية ديال الكمون من الفوق، لان الكمون تيجي مع الطيبة ديال المخ. صافي ها هو الطويجين من بعد ما طاب داك البيض، ها هو كيفاش تيجي طاجين دايز والكلام. بالنسبة لهاد الطويجين مع شي طبسيل ديال الشلاضه، ها هي وجبة كاملة ودغيا تيوجد هاد الطويجين وتيجي لذيذ بزاف. ها هو المنظر ديالو كيفاش تيجي. الا عجبكم هاد الطاجين فعلوا الجرس، وان شاء الله شي commentaire يكون زوين باش نعرف هاد الطويجين راه عاجبكم، وتنتمنى نلقاكم. هاد الطويجين او هاد المخ، وتكونوا كلكم بخير وعلى الف خير. يلا بصحتكم وتبقاو على خير ومع السلامة.